وخاص بالناس ديال الاندرويد، صحاب الاندرويد. دير معايا عقلك مزيان. اجي شوف، عندنا البياسات اللهم بارك اليوم مائدة ديال الاندرويد كما كتشوفوا من ال S 21. اجي تشوف معايا تالاش تل ال S 25 Ultra كما كتشوفوا الاخوان، وكندوي لك على النقا 10 10 كما عارفين على البرنوسي فون. وتحت الطلب ديالكم الاخوان، الناس كانوا كيقولوا لنا الفيديوهات ديال الاندرويد، صحاب الاندرويد راه ما نسيناكمش الاخوان. هذا البرومو ديال عاشوراء الاخوان كما راكم عارفين. قرب معايا نبداو اول pièce عندنا اللي كان عليها واحد الاقبال اللي كبير الاخوان. قبل ما نلوحوا لكم ال arrivage كانت سالات الاخوان، بقات فيها غير pièce وحده كما كتشوفوا. راه درنا ستوريات الاخوان، الناس اللي استافدوا معنا راه استافدوا. عندنا اول pièce، اجي شوف لي النقل اللي كندوي لك عليه 10 على 10، وما كنبيعش لك pièce démo غتسد لك الغد لي ولا شي حاجه. بياسات officielles كما معروفين على برونسيفون. الوجه اللي غتشوفوا بينا اول مرة غتشوفوا بينا دائما الاخوان. بداو باول pièce كما قلت لكم ال S 21، الثمن ديالها اللي كيبقى الاخوان 256 جيجا 2500 درهم الاخوان. جي ارى لي 2500 درهم نعطيك ال S 21 ديالك. الناس اللي باغيين ال AMOLED والناس اللي باغيين Snapdragon، S 21 2500 درهم غتوفر لك هادشي كامل الاخوان. ندوزو البياسه الثانية الاخوان، نبقاو عاوتاني في الفئة المتوسطة الاخوان كما كتشوفوا. نبقاو في الفئة المتوسطه. الناس الله يحسن العوان الاخوان، كاين اللي كيبغي Snapdragon وكيبغي ال AMOLED وعنده مثلا 2500 2800. كاين الاخوان ال S 22، بلا ما ندوي لكم عن النقا الاخوان، راه النقطة دي c'est dépassé. 2800 درهم غتاخذ البياسه ديالك 256 جيجا الاخوان. دوزو دابا لثالث بياسه معنا الاخوان، ال S 22 Plus. كما كتشوفوا الاخوان عندنا في هاد جوج لوينات هادو الابيض والكحل الاخوان. تحت الطلب ديالكم كنتو كتقولوا لنا وفروا لينا تليفونات في الفئة المتوسطه، بغيتي Snapdragon، بغيتي l'afficheur AMOLED، بغيتي كاميرا الخيال العلمي، عندك 3400 درهم جي خذ S 22 Plus 128 جيجا. اخي عندنا البياسه عاوتاني ال S 23 Ultra الاخوان 512 كما كتشوفوا، حتى هي راه نلقى الاخوان بلا ما ندويو عليه 10 على 10. 6800 درهم غتعطيني، 6800 درهم نعطيك S 23 Ultra، الثمن اللي ما غتلقاش في السوق الاخوان، وكندوي لك على حاجة officielle. ندوزو دابا الاخوان ال Ultra كما كتشوفوا ال S 23 الاخوان، محبوبه الجماهير، الناس اللي باغيين شي حاجة Ultra وبثمن اللي رخيص كما كتشوفوا الاخوان. 6300 درهم غتاخذ S 23 256 جيجا باحسن ثمن. النقا الاخوان احسن نقا وباحسن ثمن disponible عند البرنوسيفون كما كتشوفوا الاخوان. S 22 Ultra كما كتشوفوا الاخوان جاتنا في ثلاثة اللوينات هادو. هاد اللون هذا الاخوان اللي كنتو كطلبونا عليه الاخوان، اللون اللهم بارك الموف كما كتشوفوا، اللون اللي غابر الاخوان. كنحضروا لكم احسن لوينات باحسن ثمن، وحتى l'état ديال التليفون ديالكم الاخوان غيكون احسن état الحمد لله الاخوان. 4800 درهم غتجي تاخذ ال S 22 Ultra 128 جيجا. S 24 Ultra 256 جيجا الاخوان. النقا راه كما راكم عارفين بلا ما نبقاو نعاودوا القضية ديال النقا، 10 على 10 الاخوان كما كتشوفوا. 8200 درهم غتجي غتاخذ البياسه ديالك. ودابا الاخوان ندوزو للمطرق. الناس اللي كيبغي ياخذ شي حاجة مطرقه ويتهنى هو كاع، واخا راه كما كتشوفوا الاخوان ال pièce اللي مستعمل راه الفرق بينه وبين الجديد عند برنوسيفون راه غير الكرتونه الاخوان كما كتشوفوا. نبداو باول بياسه ال Galaxy S 25 Ultra، اخر ما غنات ام كلثوم في سامسونج كما كتشوفوا الاخوان. الثمن ديالها كيبقى ب 10700 درهم، 256 جيجا، 12 في ال RAM. S 24 Ultra ل 256 الاخوان كما كتشوفوا كتبقى الاخوان ب 9700، حاجة مطرقه officielle بلا ما ندوي على المطرقة الاخوان راكم عارفين. بجوج هما الاخوان في ال gris. ندوزو دابا لنفس الموديل الاخوان ولكن في 512، 12 جيجا في ال RAM. عندنا عاوتاني في titanium violet وكاين حتى في ال gris. بلا ما نساو الاخوان عندنا بياسه وحده، الناس اللي باغيين stockage، الناس اللي كيخدموا بالتليفون تصاور، عنده الخدمة ديالو في التصاور في الفيديوهات، هذه راه بياسه ديالك اخي في titanium silver blue كما كتشوفوا الاخوان، انتيرا 12 جيجا في ال RAM، كتبقى ب 13400 درهم. ندوزو دابا ال S 23 Ultra الاخوان. كاينه في ال fantôme black وكاينه حتى في الخضر ال green. كتبقى الاخوان ب 9700 درهم، 512 جيجا، 12 جيجا في ال RAM. وبالنسبة للناس اللي غيسولونا على ال Galaxy S25 Ultra في 512، 12 جيجا في ال RAM، راه عندنا في جوج بياسات الاخوان، titanium silver blue و titanium black. هاد جوج بياسات الاخوان بقاو ب 11700 درهم، 512 جيجا، 12 جيجا في ال RAM. اللي مهتم بشي بياسه من هاد البياسات الاخوان يجي المحل، نتفاهموا معاه في المحل ولا يريزيرفي البياسه ديالو في واتساب. الاخوان، ناكد على واحد النقطه، ما كنجاوبوش في ميسنجر وما كنجاوبوش في انستغرام. واتساب الاخوان هو اللي خدامين به. صيفط message في واتساب، غيتواصل معاك الدري، ريزيرفي البياسه ديالك ولا تواصل معاه، واللهم يسر.